كيف هذا تجيب الفراغ؟ الرسم رسمنا يعني قارين شيء ما قارين هذا ما قارين كم واحد بالزيارة كم واحد الزيارة جت اسبوعين زيارة اسمع انا كل واحد مدرسة إيرانية ايه تزور حالهم الزيارة مو شرط توصل للشوفة انا قاعد ببيتكم من وين الزيارة يا زيارة ان شاء الله على العموم شباب احنا اخذنا مواضيع بالرسم بالبرنامج الارقام يعني علمنا بدايه السنه على الكتالوج واخذنا زي الكتالوج وشغل الليارات اخذناها في البرنامج وفعلنا شريط الاديتور واشتغلنا على الاديتور شلون نرسم بالجي اس واخذنا شلون نرسم اذا كنا بالنقطه او كذا فاليوم خلينا ناخذ موضوع يعني نكمه عمليات الرسم زين شوي نتبحر شوي يعني هالمره شغلات الرسم لانه استفدنا عنده شغلنا هوايه فموضوع الكراده مو موجود هنا نسيت دقيقه ناس تدري شو الكراده هنا عندي بالقرص نفس الملف مالنا يعني هاي حاسب الغربه فرمتناها ايه فصار عندنا اشكاليه example افلام الطلبه اي بس داخل سنتنا شغلات هذا بس شو بدال شو هذا الفيلم لو راحت الليارات او شو في هذا فرصه لا هي موجوده انا ضميتها ترى خزنتها طبعتها بي دي اف افلام شو اذا موجوده بها او الفرصه الثانيه عندنا ملف الكرات اللي اشتغلنا عليه لانه هاي الحاسبه الغربه اضطرينا لها نصدق البرنامج مو كملت هذا هو النسخه ما كان لا الابلكيشن ما كان سي دي هاي موجوده ولا لا هذا موجود بيان هذا ها لا لا مع الصور لا الصور موجوده ما موجوده سي القرص الثاني ليش معلش طبعا العيال فصلوا لكم خلاص ما بقى شيء بس فوش كله لانه 10 12 يمكن كمان الفصل الاول 10 واحد عفوا قبل باسبوع احنا نريد امتحان عملي ها ثلاث مادات والله شباب طويل ثلاث مادات في حد هاي تصير طالب جربتي يلا اسوي لي اعراب على السريع يلا خليني اشيل اعراب يعني ما تجي ولا طالب شباب ترى احنا ما اخذنا شيء هالفصل ترى حطينا دوام كان بيعطل هوايه زين بس راح نشيل الايراد على السريع نتم عمليات الرسم فحتى الان احنا ما وصلنا مقصدنا الحقيقي بالجي اي اس ها يعني حتى الان بالجي اي اس احنا نريد نوصل قاعده البيانات هذا شغلنا كله اعداد لدراسه قاعده البيانات وعلى قاعده البيانات اعضاء ينطبق يشتغل بالجي اي اس يعني حتى الان احنا مجرد نوصل قاعده البيانات اللي هي الجداول ورا قاعده البيانات اللي شغلنا بالجي اي اس يعني حتى الان احنا ناخذ اللايرات وشلون نرسم وشلون نوصل قاعده البيانات بس نريد نكمل عمليه اليوم عمليات الرسم نعم اليوم لا نكمل عمليه الرسم
والله عم ندخل باللاي اوت شلون نسوي لاي اوت ننتج خارطه وراها ندخل بالجداول. بس هي حشيت تحت عمود بعد كم يوم هم راس السنه وفات الرسول وستة تحضيها. حضيها حضيها. ايه كم قصير كم يوم؟ 6 ايام؟ والله قعدنا ما حد يدري. ايه يوم وقت 10 زادة بس حسيت هنا شوف شلون اسوي لك كيف وبمشي مع شوف شلون اجيب لك ما بعرف هذا بعد اكثر من طبقه وطبقه واحده خط اليوم. شنو طبقه لا يوجد بوينت حتى بدون تسميات يعني مش هضمون لا بوينت وبوليجون في اليابان اليوم هم ال 12 صار من الدخول الدمجي هاي ها؟ كم واحد بالشعبة هاي كم واحد بالشعبة هاي؟ شعبة اي تفضل قاعدين كم شعبة اي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 شعبة في شيء تعال زين اذا صرتكم عادي بس احنا لا تجينا احنا نعطي هذا السنة علاقة انا نعطيكم محاضرة يعني منا علاقة نمشي محاضرة على طبيعي اي وبي عادي ها؟ سوينا اعدادات البرنامج من 2000 شريط الاديتور موجود هسه خلينا نرسم لاين 6 سنين طريقة نرسم طريقة لاين خط تارجت 6 سنين هذا تطبيق الصورة لاحظ ثاني إذا عندي مرسوم طريق أو مرسوم خط أو أي شيء مرسوم آخر أريد أسوي نفس الخط هذا يعني نفس الترتيب مالته نفس الشكل أريد أستنسخ نفس الخط يعني نفس الترتيب ماله نفس الترتيب ماله فأريد أنسخ نفس الخط وأريد أحركه حسب المكان الموقع اللي أريده فممكن أختار على هذه الأيقونة على سكتش أشير عليه كليك لاحظ شكل الماوس شلون صار أجي أشير الشكل اللي أريد أستنسخه سواء لاين أو بوليجون أو بوينت من أشرته بالماوس في الكيبورد أضغط كنتلر سي يعني شنو؟ عندي كوبي وراها اضغط كنتلر في يعني فيس لاحظ كتبت لي هسه صار عندي خطين واحد فوق الثاني يعني استنسخ لي الخط بالماوس اكلك عليه واضغط عليه واسحبه للمكان اللي اريده لاحظ صار عندي خط ثاني اقدر استنسخ الخط او البوليجون او اي شيء يعني راسي أأشره تعلمنا شلون أأشر
علمنا شلون نشير الشكل ولا؟ علمنا مو شلون نشير الشكل؟ بالمؤشر وبعد طرق اخرى للتشير قلنا بعدين تفضل. نعيد. اذا عندي اي شيء اي شكل مرسوم اذا اريد استنسخه شكل القلم يعطيها شكل القلم الماوس طبعا انا شنو شكل الماوس بالتاشير لازم اختار على هذه الايقونه على السكتش اسوي كليك عليها واجي هنا ااشر كليك ااشر الشكل اللي اريد استنسخه ورا ما اشرته كتلر في كتلر اس واستعمل الطريقه مالتك نفس الشيء وفصلت الراس راسك كتلر في وحركه بالمكان اللي تريده بالماوس وخلص من المشكله كلها زين هيستنسخ نفس المكان تقدر تحركه وتستعمله ويصير عندك الشكل اللي تريده هذا اذا اردنا نستنسخ اي شكل زين اذا اردنا نمسحها يعني هذا سويت انا ما تريده هذا مسح الرسم اشره رايت كليك وديليت واتخلص من الرسم اللي انا ما اريده هاي طبعا ملاحظات فيكم عمليات الرسم قول تقدر تتحكم فيها تقدر تسوي رايت كليك تقدر تسوي له موف او موف تو تتحكم فيها موف تو اذا احداثيات ارضيه يعني احداثيات حقيقيه تضيف اكس واي او موف ياخذ احداثيات من نفس الموقع اللي انت فيه يتحرك الموقع اللي يعني مثلا على 10 10 ابدا حتى 15 يعني اقول له موف 5 ب 5 هاي بالنسبه للنقطه اذا اريد احداث موف تو احداثيات ارضيه زين وهي النقطه مالته تتحرك زين هذه مسح هنا اذا اريد انزل خط عمودي من نقطه تشيل النقطه بليزر يعني اذا عندي نقطه هذه معلومه واريد انزل خط عمودي من النقطه على مستقيم اصلا مرسوم عندي يعني مثلا هذا انا عندي النقطه اريد انزل خط مستقيم على هذا العمود عمودي عفوا خط عمودي على هذا المستقيم لا راح يصير عندي شويه صعوبه يعني اذا نفذت كده واحد يجيب صعوبه كلش فانا ممكن اختاره يعني انزل عمود اختار النقطه تاخذ على القلم لا ما حيسلك اسلك النقطه واجي على الخط اسوي رايت كليك perpendicular عمودي لاحظ صار الخط شلون صار عندي عمودي بس الطول ما مدخلين الطول عليه بس شنو لو ما حرك الماوس يمنى يسرى بس هو ظل ثابت عمودي على الخط الثاني الخط اللي انا اريد اقيم عليه عمود فهنا اقدر ادخل الطول اسوي رايت كليك اقدر اتحكم بالماوس اقدر اسوي كليك او رايت كليك اعطي له واقدر ادخل مقدار الطول مال الخط اللي نزلته عمودي عليه وانفذ عمليه الرسم مالتي هنا اذا انهي رايت كليك او فينيش سكتش لان اذا دبل كليك حيضيف لي خط ثاني ما احتاج الخط الثاني احتاج بس هذا الخط العمودي فهو ممكن يكون اللي هنا خط حسب طول اللي دخله ممكن اللي هنا ممكن يصير اطول حسب تنزيل عمليه العمود زين اذا اردنا نعمل خط موازي يعني هذا عندي خط
وأبدأ أسوي خط موازي له، أرسم له خط موازي أيضا من نقطة خارجية. نفس العمل مال تجري، نفس العمل، بقى بختار بيربنديكولار، أختار بارالل. نفس النقطة ولا غيرها؟ نفس النقطة، نفس النقطة. أجي هنا أقول له بارالل. لاحظ نفس العمل سويته. ولو تعالوا الخط له ما يتحرك الماوس يظل هو موازي. هذا نفس العملية أحتاج أدخل الطول رايت كليك وأعطيه لين وأدخل الطول اللي يعني مناسب للعمل مالتي، أو بالماوس يسوي كليك أيضا ممكن ينفذ عملية الرسم. لاحظ صار موازي هذا الخط موازي لهذا الخط. نفذت نفس العملية سواء عمود أو موازي. عندي نشتغل بعد او يفضل يكون طالب عندكم سهل على العقده، يعني اذا سمينا بوليجون سيت، اذا كان عندي انا راسم بوليجون ومثلا اثناء رسم البوليجون انا مكان عشان نلغيه، يعني انا راسم بوليجون بهالشكل واريد اتجاوز هذه العقده، مثلا هاي العقده اريد الغيها، هذا يصير رسم عندي هالشكل، يعني هذه صار عندي ايه فقط. زين اذا رسمنا هذا مضلع لإظهار العقد عليه شو اسوي؟ لازم اسوي دبل كليك على الرسم. لاحظ هاي العقد ظهرت عندي 1 2 3، هاي العقد مع الرسم مالتي. هذا شنو معناته؟ هنا مسوي كليك، هنا كليك، هنا كليك، هنا كليك، هاي كلها كليكات وظهرت العقد. لو تلاحظ شكل الماوس ما فيها شكل ضغط على هذه الايقونه، يعني تنتبه لها، يعني مو شكل البوينتر صاير شكل سهل تجي تسوي دبل كليك ما يظهر، فيظهر الشكل مالتي مال العقد. زين هنا اي عقده هسه انا اريد الغيها، لو اريد الغي هاي العقده اللي هنا اجي اوقف عليها واسوي رايت كليك، شوف شكل الماوس شلون تغير، و ديليت فيرتكس، اوقف عليه رسم رايت كليك واسوي له ديليت فيرتكس، اقدر ارسم بس اختارها واحكم نفسها العقده ويصير خط مستقيم. لاحظ هسه انا شوف هذا الخط هذا القديم بس لانه مسلك، هسه لو اسوي الغي التسليكه لاحظ سوي لي خط مستقيم لغالي عقده. وهكذا اقدر اي عقده اخرى الغيها ممكن اتحكم فيها والغيها. تلاحظون لو تلاحظون مال العقده. هسه نرجع نسلك الشكل، قلنا دبل كليك يسلك الشكل تظهر العقد عندي، اقف عليها ورايت كليك وديليت فيرتكس. لاحظ الغي التستيكه مال الشكل صار عندي. اي تتكلم اضافه عقده. عندي الجزء من حسين انسرت. هسه انا عندي هذا اللاين اريد اضيف له عقده اثناء العمل مالتي وجدت انه اكو شيء هنا اريد اضيفه مثل ضمن المساحه اقدر اضيفه. بقدر اضيف عقده ايضا اجي دبل كليك اظهر العقد. اذا اريد اضيف هنا العقده حسب المكان اللي اريد اضيف فيه اقف ورايت كليك، لا اسف بعيده صايره. اي اخر ورايت كليك، لا رايت كليك، لا العقده صارت، لا اخر. واقول له انسر فيرتكس على الخط ورايت كليك واقول له انسر فيرتكس، فيضيف لي عقده. العقده حذف لي اياها المكان اللي انا موقف فيه بالماوس، فاقدر اتحكم فيها ممكن اتحرك فيها. اسوي كليك شوف يوم ضافت. هنا ممكن
بالماوس اسحبها للموقع اللي اريدها، وممكن اذا رايت كليك اقول له موف تو. لاحظ هنا بالماوس اقدر اتحكم بها. لاحظ اضافت لي عقده جديده وحركتها بالماوس. واقدر ايضا اسوي عليه رايت كليك. بس خلينا نضرب بالرايت كليك. خلينا نضيف عقده ثانيه وبالموف تو انزل فيرتكس وكليك، اقف عليها مره ثانيه ورايت كليك واقول له اما موف او موف تو. قلنا الفرق بيناتهم اكو ذاتيات ارضيه حقيقيه او ذاتيات نقول نسبيه نسبه للموقع اللي يبي. فتحرك بالاكس وبالواي وتقدر تختار الموقع اللي تريده تتحكم فيه. زين نعطيه موف. لا تقدر تطيب جهه تتحرك بالاكس وجهه بالواي حسب الموقع اللي انت تريده يعني والعمل مالتك ومتطلبات العمل، ونعطيه اختيار وانتر. لاحظ وين تحركه الموقع الحقيقي واضافه نقطه حسب الاحداثيات مالتنا. بعد يعني سنة عملية التأشيرة، يعني أي شكل أريد أشره ممكن أسوي كليك عليه يتأشر. زين إذا أردت أشر مجموعة من الرسم كله بالماوس كليك ضغط وسحب أيضا ممكن يأشر لي مجموعة من الرسم. لاحظ ممكن يأشر لي مجموعة من الرسم. زين إذا أردت أشر الأشكال غير متجاورة لا مو كنترول، أنا أقول كنترول هذا شيفت جاهز أضغط على شيفت. أنا لاحظت أضغط على شيفت وأبدي أشر هذا الشكل وأشر هذا الشكل وأشر أي شكل آخر أنا أحتاجه. هذا شيفت جاهز تصميم البرنامج. زين بعد من ضمن طرق التأشير أنا ممكن أنشئ خط، يعني خط لاين بأي شكل يمر يقاطعه راح يسلك لي إياه. هذا شلون أنشئ هذا الخط؟ لازم أغير الوظيفة مالتي. الوظائف هنا شو تقول لي؟ يقول لي create new feature. هنا لازم أغيرها الوظائف. أشرها وأقول له وين create line بعد بالأسفل. select features using a line. هاي أغير الوظيفة على هاي الوظيفة. لاحظ أنا الوظيفة تغيرت. فأبدي أرسم خط، الخط بأي طريق حيمر به أي رسم أي قاطع مع الخط راح يسلك فيها. خلينا ننفذ اللاين. لاحظ شباب هذا اللاين. شوف اللاين اختفى ما ظل اللاين في نهاية الرسم، بس أي رسم مر عليه سلك. تمام؟ طريقة للتشجير. بعد شفنا التشجيرات. للوظائف select features using a line. هي بالأعلى موجودة. تشجير عوارض باستخدام الخط. زين. قبل شوي ظهرنا شو اسمه العقد الفيرتكس سوينا دبل كليك، ممكن هذا بكليك واحد، بس ايضا نحتاج تغيير الوظيفه. الوظيفه غيرها على موديفاي فيتشرز بالعاده بقى. هنا اسوي اجي كليك واحد على الرسم ظهر لي العقد، يعني مو شرط دبل كليك. يعني قبل قليل سوينا دبل كليك ظهرت العقد. ممكن اضرب بكليك واحد بس شنو اغير الوظيفه.
على الموديفاي فيتشرز وابدا كليك واحد ما اظهر العقد مالتي. طبعا هاي كلها عمليات يعني فنيات بالرسم تحتاجها اثناء العمل مالتك لكن ترسم. لان لو ظلت ترسم بالماوس الماوس ما بيدقق لانه مثل نشوف العوارض كثيره والنقط صغيره ولا انت قاعد ترسم بمقياس رسم معين. يعني اذا مقياس الرسم مالتك صغير مثلا 1 الى مليون او 1 الى 500,000 يعني حتطلع البيوت ولا حتى كل شيء صغير حتى لو يدك شويه صعوبه. الكليك بالماوس حق امتك بس ترى عمليه الرسم افضل بالاحداثيات بالاتجاه. فهذا انا اشوفها افضل عمليه الرسم تعطي دقه اعلى ووضوح اكثر. هذه كلها عمليات رسم. اذا سلكنا الطريق ها يعني قطع جزء من الطريق فناخذ مال الاديتور اعزائي الاديتور ها ها في فكره ويبي شغلات وايد تحط فيها يعني فيها طايق وايد كلش يعني عافيه ما تخلص اي بعد ان شاء الله تجي هاي ما رسومات ويا القلم من هنا. لا تجي هذا الرسم مال القلم تحين من هنا. اي هذه هنا اذا تريد ترسم مثلا تقاطعات هذا اذا تختار هذا التقاطع هذا ترى شكلها سديز عمليه. اوكي سنه اذا تجي تكلك اي شكل يدي يحاول يتقاطع مع شكل اخر يعني ماخذ عزم الرسم الموديفاي على عفوا زين زين هذا الترم شلون الترم يعني ست كلك ايش بس كليك لاحظت هذا؟ اي لاحظ هنا يجري عمليه تقاطع اذا تريد تقاطع اي نقطه حصل على عمليه تقاطع معك مثلا لاين حصل على التقاطع. طبعا هذه عازات مع الرسم كلها زين يعني مسوي كليك عليها تختار تقاطع ثاني تحدد لك موقع نقطه بالنسبه لامتدادات خطوط ثانيه تقدر تحصل عليها. او تقدر تاخذ اعازات اخرى اللي هي مثل ما الدوائر مجموعه دائره هنا كليك وتسحب تطلع دائره وكليك تسحب تطلع ايضا تقدر من نقطتين تحصل نقطه التقاطع مالتين. هاي كلها فنيات رسم. او اذا تريد ترسم دائره تختار منها مثلا كليك بدل هاي شكل دائره ترسم دائره ممكن دائرتين هنا ترسم قوس نقطه بدايه ووسطيه. وهذه كلها عمليات فنيات رسم. اذا كنت شويه تتبحر فيها او تتفنن بيها بالبيت يعني اذا كلها طب فيها ترى ما تخلص والله بدنا كيف بعد ها او عليك او عليك زين. الاديتور هنا عندنا الاديتور شريط الاديتور هنا نفتحها. لاحظ هنا كلها منفعله لي شنو ما عندي شيء خلى اسلك اي شكل تسلك لنا اي شكل عمليه تسليك شكل من الاشكال. لاحظ سلكنا هذا الجزء زين. هنا عندي عاز موف هذا اخذناه عاز موف قبل شوي حكينا به اذا نأشره 20 المفسد كيف ينطيني يقول لي وجد حط حركه بالاكس وبالواي فاذا اعطي قيمه الاكس والواي راح يتحرك عندي حسب الموقع اللي اريده. بس خلينا نعطي عاز ارقام صفر. لاحظ تحرك كله بأكمله الخط بأكمله تحرك الموقع الجديد مالته كله تحرك الخط نفس القيم بالاكس وبالواي. زين خلينا نختار النقطة ست اختارينها نقطة هذه نقطة هنا اختارينها هاي النقطة ست هذه النقطة أيضا خلينا يعاز موف توجد هاي تحرك هاي النقطة على الموقع الحقيقي.
ولاحظ هذا الموقع هذا الموقع هذا الموقع طبعا تتحكمون بها حسب عمليه الرسومات. الإعازة الثاني اللي هو سبلت اللاين، هذا يشتغل ويا اللاين. هذا اذا تقطع هذا الخط، هذا خط مرسوم، هذا قطع لطول معين اقدر اتحكم به قد احتاج لطول، فاشر اللاين واجي ايضا على الاديتور واختار اللي هو سبلت، واقدر لاين لينك شو يقول لي قد الطول مالته. هنا يقول لي ديستنس along ذا لاين على طول الخط. لا percentage of the line هنا نسبة مئوية، إذا بدخل مقدار نسبة مئوية إذا أختارها، لاحظ أنا حسب النسبة المئوية، فأنا أحتاج أقدر أختار الاختيار الأول distance along a line وأضيف الطول هنا 2000، خلينا نضيف مثلا 1000 مقدار طول 1000. ما نقدر ليش ما نقدر نستخدم لا لا يساعد زين. لا خلينا شوية ايه كم اشهر 26 ايه كبيرة. لا مو برسنتج، لا تختار غير خط، ثاني خط آخر أي تحليله بستخدم شلون؟ لا ما يحتاج تغيير وظيفي. ها؟ قد ياخذ خط صغير يدخل اي نسبه اي رقم؟ هذا طول الخط هذا الصفر تاخذ علم اوكي اي هذا لا طول عمليتين الخط وصار مقدار طول هنا، لاحظ صار مقدار الاستقطاع هنا صار هذا مقدار الاستقطاع، ولا تستقطع بعد اكثر ايضا ممكن، واذا قد دخل مقدار نسبه مئويه مثلا من طول الخط 25% او 50% ايضا ممكن تدخلها ويستقطع لك بالخط. زين لا انا ممكن من البدايه ممكن من النهايه، الست بليز ما عليه شيء. اديتور ايضا نفس السبلت نفس النافذه. اي ممكن من البدايه فروم ستارت او فروم اند حسب انت تتحكم فيها، اذا تكتب من هنا او من هنا، وقلت لك هاي نسبه مئويه تقدر تتحكم فيها وتقدر تختار من الاستقطاع مالتك. هناك عايز هناك ديفايدنج تقسيم الخط حسب الحاجه. لا هذه تقسم الخط حسب مثلا اقسام متساويه، يعني مثلا 4 خطوط 5 خطوط، وايضا نفس الشيء ديفايدد هنا 3 يسوي قطعتين، او هنا هنا تدخل هنا ايضا نسبه مئويه، بحيث تقول مثلا كل ربع او كل خمس او سدس ايضا تقدر تتحكم فيها وتدخل مقدارها. فهنا اذا في 2 قطعتين او 3 قطع او 4 وتقدر تتحكم فيها وتحط المقدار وتطبيق اوكي ينفذ لك الاستقطاع. سواء قطعتين سواء تجي التأشير مالته لا ما قطع اي هسه هذا القطع اي هذا القطع اللي يقطعناه الان
نصفين تساوي إذا 3 أنصاف كل 3 4 قطع كل 4 وأبدي قطعة الخط حسب حاجته. ناخذها الإديتور ما شفنا. اي قطع نسوي كوب عليه ونحط اجزاء ثانيه. عندنا بعد عازل البفر. طبعا هذا عازل البفر يحدد منطقه حول الخط على مسافه معينه انت تحددها. طبعا هذا اللي يستخدم عازل البفر اكثر شيء يمكن مو جماعه المساحه يستعملون به. يعني يقدر جماعه البيئه، جماعه الجغرافيين، المواد الجويه، يستخدمون هذا العلوم يعني عازل البفر. يعني اذا تقدر تحدد منطقه موبوءه مثلا هذا يعزل مثل مرض الإيبولا يا استاذ هذا شايفين شغله دول افريقيا. اذا تقدر قريه مثلا موبوءه شوف شو نسبه انتشارها حول القريه 100 متر 200 متر 10 كيلومترات، فتقدر تعطي عزل بفر راسي يحدد لك منطقه يظللها انه هذه المنطقه الموبوءه او هذه المنطقه. ايش رايك؟ لا هو انت تعطي غير عازل، مثلا هذا خط، مثلا هذا نعتبر هذا طريق او هذا نهر في تلوث، فمقدار التلوث على كتفين النهر قد حيصير؟ فممكن ااشره كان اشر هذا الطريق سير، هل اعتبر هذا نهر واجي اديتور واخذ لي عازل بفر. لاحظ هنا يقول لي ايش قد المسافه عن هذا، فانت اكيد مسوي دراسه مسبقا عن هذه المنطقه. إذا خلينا نقول 100 متر منها 100 متر منها أو 50 متر 50 متر، فدخل لك قيمة 100 متر 100 وأعطي انتر. لاحظ حدد لي اياها. طبعا هذا عايز البفر ان شاء الله ناخذه بشكل اكثر تفصيلا بس على اللاين والبوليجون. هذا ان شاء الله ناخذ تفصيل اكثر ان شاء الله نوصل المحاضرات فقط ناخذ اعاز بسيط لاعاز البفر. هنا فقط ناخذ شيء عايز يمكن الميرج. هذا الميرج عكس التقسيم، يعني عندك خطوط مقسمه تريد تجمعهم كلهن تأشرهن وناخذ اعاز من اديتور ميرج ونفذ. انا مقطع اللي ما عندي شيء مأشر، فاذا عندنا خطوط مقسمه مثلا هذا اسوي خط واحد اقدر اخذ اعاز الميرج. تقدر تقسم هذا ما هذا خط وهذا خط، هذا مفصول عن هذا يمكن مو هذا بعد هذا سلكين خطين سلكي الخطين واخذ اعاز الميرج. اوكي اعاز اسلك انت تسلك واحد شوف صار خط واحد نبدا الخطوط اعاز الميرج. اذا اليوم هنا شغلات كثير هوايه ترى نطلب فيها تفاصيل ما تخلص شغلات الرسم، هوايه شغلات في الرسم اذا اريد اطلب فيها